يعني لنأتي إلى النقطة التي يمكن أن نعتبرها نقطة جوهرية باعتبارنا نتحدث عن المرجعية الكردية. يعني هذه المرجعية التي أصبحت أمية للشارع الكردي ولسان حال الأحزاب الكردية التي تنادي دائما بالمرجعية بتشكيل المرجعية الكردية. يعني لنأتي ونوضح هذه النقطة بشكل شفاف يا سيد بيرستم. يعني هل عدم تشكيل المرجعية الكردية بسبب خلافات سياسية أم خلافات إقليمية أم غياب إرادة الأحزاب في غرب كردستان؟ يعني ما الذي يمنع هذه الأحزاب لتشكيل هذه المرجعية المنشودة والتي تعبر عن آمال الشعب الكردي في غرب كردستان؟ بالتأكيد هناك أكثر من سبب. يعني ليس هناك سبب واحد نقف عنده، هناك أكثر من سبب أو أسباب متعددة. أولا صراع تاريخي الحزبي الإيديولوجي بين القوى السياسية الكردية. كلنا نعرف يعني مراحل تاريخية عدة شهدت ليس فقط صراعات سياسية وللأسف بل حروب أهلية، حروب بين الأخوة وأخوة السلاح، بحيث وصل إلى إن كان على صعيد الإقليم الواحد مسلمة وجدنا بخلال تسعينيات القرن الماضي خلال 94 96 بين الحزب الديمقراطي الكردستاني والاتحاد الوطني واللي راح فيها ضحايا بالآلاف يعني، وأيضا بين حزب العمال الكردستاني والحزب الديمقراطي الكردستاني بجاه وحتى مع الاتحاد يعني، وكذلك بين الحزب الديمقراطي إن كان في إيران وفي جنوب كردستان. يعني هناك دائما كانت الصراعات، وأشرنا سابقا إلى الصراعات القبلية العشائرية. إذا الانقسام في وحدة الموقف، في وحدة المجتمع، في وحدة الصف الكردي كان حاضرا دائما. طبعا نتيجة البيئة الاجتماعية من جهة التخلف يعني حالة الانقسام بين مفهوم العشائرية والقبلية والمسمى الحزبية دائما كان أحد أهم الأسباب في الصراعات الداخلية الكردية.